هاو لهنا circuit. السلام عليكم مشتركي وعشاق بوابة علم وحركة قناة في 6. بعد ما طولنا عليكم رانا رجعنا للمحتوى. على بالي راكم توحشتوا بوابة عالم المحركات قناة في 6، وهذه المرة مع الجولة الثالثة والأخيرة تاع بطولة الجزائر العاصمة تاع drift. بعد ما حضرنا الجولة الأولى والجولة الثانية كان لازم علينا نزيدو نحضروا الجولة الأخيرة. كما راكم تشوفوا بداو يلحقوا الغاشي شوية شوية. وكالعادة قبل ما نتغمقوا في الجولة الثالثة تاع البطولة الوطنية تاع drift، ما عليكم غير تشتركوا في القناة إذا ما راكمش مشتركين وتفعلوا جرس التنبيه باش يلحقكم كل جديد إن شاء الله. اللي ما على بالوش بدلت الاسم تاع القناة من في 6 Channel ل في 6 Channel Pro باش نسهل عليكم البحث في اليوتيوب وتصيبوها بكل سهولة إن شاء الله. هاو لهنا ال circuit، هذا هو ال circuit راك تعرفوه. بصح شنو كاين؟ donc نحط لكم لهنا la photo تاع كيفاش راح يكون le tracé تاع ال circuit باش تعرفوه مليح. donc نروحو نشوفو الطوموبيلات اللي جاو. كاين الخلايا يا محاين قالوا لي كاين حبة jamais participé. الفينوم، نروحو للفينوم direct. هامليك الله يبارك هم يبريباريو. السلام عليكم خويا لاباس. السلام عليكم. هكذا شكون واش راك؟ ça va حبيبي، قلت لك سلفتها لك ما تخدش يا الله يبارك. نسينا باريت لي خو كاتبنا. ايه صح نسيت، ايه عباك نسيت، فكرني يا خو. بصح كي درت les attaches هادو كاع est-ce que عندك باش تقطع؟ خليهم هكا. كي تخلع كاع جيب pince pince بار. الله يبارك. اروح اروح قالوا لي مازال صح. عمر هاي لك الفينوم الله يبارك. نزيدو نشوفو الطوموبيلات الاخرين. السلام عليكم. وش رايك؟ عمو لاباس؟ الحمد لله ربي يهنيك. واش راك لاباس؟ سؤال عليك. صباح. الحمد لله. لاباس وانت مهني؟ الحمد لله ربي صحة يهنيك. لاباس؟ والله الحمد لله. الحمد لله. ها هو خونا جابر الله يبارك. اليوم الله يبارك ان شاء الله. ça va جابر؟ الحمد لله الله يبارك. السلام عليكم. ربي يوفق ان شاء الله. الله يسلمك. الله يبارك. هم اللي هم يبريباريو. الله يبارك. الله يبارك. السلام عليكم. في 6 Channel يا اخي فيلميني. يا شكون؟ لا زين ça va خويا. هاني لاباس؟ موندي بسيخ. والله الحمد لله. الله يسلمك ça va. شغل شفتك كي لحقت لهنا قاعد تقول لي علاه عشان تقول هذيك واش كاين. الله يسلمك الله يبارك. هدية الله يبارك. ما شاء الله. سلام. والله ما نكذب عليك يا العزيز، الله يبارك. هاي لك الهاشمين الشال، بسم الله ما شاء الله. participation اليوم ان شاء الله، الله يبارك. Alpha Motorsport، الله يبارك. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. اليوم الهبال. عباك علاه، عباك علاه. بسم الله ما شاء الله. Le départ راح يكون منا، ومن بعد هاد la manche هادية الطويلة هادية، وعندهم des parcours هكدا. Oui عاملين كيما لهنايا مطراسية، traçage تاع les parcours. وشنو حاجة الحمد لله ما شاء الله، كما نقولوا الحالة راهو ما كاش سخانة، كاين شوية سخانة بصح ما كاش humidité، أو كاين الريح ما شاء الله. صح. الله يبارك. هاملك نعاود نقول لكم هاي لك امين زلونكو شوف بركان، الله يبارك. هاملك راهم يوجدوا، راهم يوجدوا préparation la troisième manche تاع ال drift. الله يبارك. عمر senior، بسم الله ما شاء الله. بالوجه بالطونوبيل، لا الوجه لا لا. سلام ورحمة الله. الله يبارك. ما شاء الله، الله يبارك. نيسان 357 مليون Tokyo Drift direct. عمر درويش، بسم الله ما شاء الله. الله يبارك. الله يبارك. Préparation. راح نتحلوا معانا préparation تاع ال BM E36 تاع عمر درويش ان شاء الله avant le drift. كما راكم تشوفوا بداو يلحقوا الغاشي شوية شوية، مازال ماهمش رايحين يبداو، كما قلنا راهم يبريباريو وكلش، كل واحد يبريباري الطوموبيل تاعو، يبدل ليها البنوات، vérification منا باش يدخل à l'aise في la troisième manche de drift. نعاودو نسيوكم جولة خفيفة في le circuit كما راكم تشوفوا. Le départ راح يكون منا، ومن بعد هاد la manche هادية الطويلة هادية، وعندهم des parcours هكذا. Oui عاملين كيما لهنايا مطراسية، traçage تاع les parcours. وشنو حاجة الحمد لله ما شاء الله، كما نقولوا الحالة راهو ما كاش سخانة، كاين شوية سخانة بصح ما كاش humidité، او كاين الريح ما شاء الله. نعاودو نرجعو للسيارة تاع عمر درويش، نشوفو préparation تاعها كيفاش، ومن بعد نروحو نشوفو الفينوم. الله يبارك، عبالي هادي اليوم راح توسي حاجة. الله يبارك. السلام عليكم، لاباس خويا؟ الحمد لله. اسحاق السلام عليكم. واش راك حبيبي؟ Ça va لاباس؟ الحمد لله والله في نعمة، الحمد لله، ça fait plaisir. الله يعيشك خويا. الله يسلمك. انا هنا دوك جيت كان مخبي تحت. كما قلنا لكم راح نتحدوا préparation avant le drift تاع السيارة تاع سائق عمر درويش. كما راكم تشوفوا كامل راهم يبريباريو. نيسان 350 Z، بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم، ربي يوفق. الله يبارك. يا جماعة اصحاب السيفي ما تخلوني حتى واحد هنا، ما يقعد حتى واحد هنا. يخرجوكم يجيكم يخرجوكم، يرحم باباكم كاع تخرجوا. civil ما يبقى حتى واحد هنا. او خونا الهاشمي او يوجد فيها روحه ان شاء الله، ربي يوفقه. عزيز ان شاء الله ربي يحفظك. اللهم امين. Bonne continuation في la chaîne YouTube تاعك. امين ان شاء الله. وان شاء الله نديرو des vidéos كيف كيف. ان شاء الله ان شاء الله، ربي يحفظك. اللهم امين، الله ينورك خويا. الله يسلمك. يا جماعة dernier rappel، dernier rappel، اللي عنده والو هنا يخرج منا s'il vous plaît. هيا الله civil يبارك. يخرجوا منا. راكم رايحين تحضروا فيديو بزاف واعر، كيما حضرتو. La première و deuxième manche تاع drift. اليوم راكم رايحين تشوفوا la troisième manche تاع drift ان شاء الله. هم رايحين يبداو. كيما راكم تشوفوا رانا نكملوا، ام يبريباريو. هيا ريان، السلام عليكم. وش راك؟ Ça va حبيبي، لاباس؟ صح لاباس. الحمد لله. فيديو story. خويا السلام عليكم، ça va لاباس؟ انا مع خونا ريان، au plaisir، الله يبارك. اليوم راح تخلط خاوتي، اليوم راح تخلط، ماشي كيما العادة خاوتي. ان شاء الله ان شاء الله. لهنا بدات الادرينالين تطلع، كملوا التحضيرات وبداو المنظمين يوجهوا المتفرجين. كملنا اليوم كان شباب تاع التصوير باش نحكموا كامل اطوار السباق. كم سائقين وخاصة سائقي سباقات الحلبات ولا ال circuit كيما فورمولا 1 ولا سباقات التحمل، لازم على كم سائقين يمشيو في الحلبة باش يعرفوها مليح. ولا هنا كيما راكم تلاحظوا كم سائقين راهم يوريو لهم كيفاش راهي الحلبة ولا ال circuit اللي رايحين يمشيو فيه ان شاء الله. وقبل ما يبداو الصح لازم على السيارات والسائقين يرسلوا جولة تجريبية وين شفنا ال E36 Compact. هذه ضعيفة فيهم. وين العزيز؟ عواد ما كان والو، مازال ما بدا والو، مازال ما بدا. وال E13 تاع خونا الهاشمي نشاو صاحب salle de jeux سيما Racing HN كون. مازال اسمع ميسي. كاع القاعدة اللي ما حكمتوش كاع ال virage. وأسرع سائق drift في الجزائر ياسين وسيارته E30. لما كان يخدم عند الناس باش لكن يصان. عنده problème. 19 سنة السيد صغير يا اخو قدر. هذا شراها carcasse يا عنده عفسه، عنده عفسه. هذا هو اسمه ياسين. ياسين. هذاك اللي قال الصديق تاع والسيارة اللي كنا نستناو فيها هي نيسان Z 350 اللي كانت أول مشاركة تاعها. هذه واش فيها كاتشيران. يا اخو هذو ماشي هذه ماشي جولة رسمية. ايه راهي ما جاتش حتى. وال E30 Alpha Motorsport. وال E36 تاع السائق رضوان. ال E36 الثاني تاع السائق هشام. صحفينا كان حاب يديرها 360. جابر هو الوحيد اللي دارها. وال E36 الثاني تاع المتسابق امير زلانكو. لهنا دخل واحد من اروع المتسابقين في البطولة، ال E13 تاع المتسابق عمر سينيا اللي صح دخل باش يمتعنا. شوفوا تمتع، ربي يبارك ما شاء الله. لهنا دخل الغني عن التعريف جابر أوزناجي والوحش E36 فينوم مع أبيض جديد، ربي يبارك ما شاء الله. أنا شخصيا عجبني بزاف. لا ندخل المنافس المباشر تاع جابر اللي هو السائق عمر درويش وسيارته E46، بصح مع الأسف صرينا العصر في جماعة ما شاء الله، وكملنا الجزء الثاني تاع الجولة الثالثة والأخيرة تاع بطولة الجزائر العاصمة تاع ال drift. أول سيارة دخلت كانت ال E36 تاع المتسابق رضوان، ربي يبارك. ثاني سيارة دخلت كانت المتسابق الهاشمي، وين كانت القيادة تاعو خرافية بدون أخطاء، ربي يبارك ما شاء الله. كانت سيارة، كانت ال E30 تاع Alpha Motorsport. ورابع سيارة أمين زلونكو. خامس سيارة كانت نيسان Z350. لهنا صار مشكل خفيف خاطر رجع ودخل من بعد. سيد السيارة كانت سائق هشام، وين واسى واحدة من أول الحركات اللي هي 360 مع التسويق تاع الفودور. لا ندخل المتسابق عمر سينيا أو ال E30. ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. ولا هنا دخل جابر بقوة، ربي يبارك. مع الاسف السيارة تاع عمر درويش ما كانتش مؤهلة باش ترجع. صح جنبك. اخر تجارب دخل السائق رضوان، ربي يبارك ما شاء الله. وموراه دخلت ال E36 Compact. لنا عاود دخل الهاشمي وبقوة الله يبارك. هادي القصة. صح الهاشمي. شاب الهاشمي. قبل ما نكمل الفيديو، اللي حاب يسافر ولا يروح عمرة راهي فتحت وكالة سياحية وين ترافل اللي تقدم لكم أفضل الخدمات بأفضل الأسعار. العنوان تاعها 38 حي محمد شعباني، البيار، الجزائر العاصمة. ولهنا دخل المتسابق هشام ال E36 noir. أبي شو الدخان؟ الدخان أنا مرة لنا دخان. مباشرة دخل المتسابق أمير زونكو. لهنا دخل المتسابق عمر سينيور. البداية كانت قوة حتى صرا وش ما كناش متوقعين. ويفقد السيطرة تاع السيارة، وكي حب يوجهها قاس الحادث بلاستيكي اللي طار على ولد صغير وداوه للسبيطار. هاي جات l'ambulance، هاي جات l'ambulance. ما خلوش la distance. ما كاينش distance عمي، normalement au moins 3. فوتنا فوق الدار كامل. normalement هي بعد السما هنا راه من هنا نحن رانا يدور لي يدور لي ما يلحقش، بص عليهم قاعدين. ان شاء الله سلامات. هو 3 متر وانا هبدا نعرف 3 متر. او كيما لهنا كيما خرج ما كانش يتفرج كيما خرج. بص عليهم واقفين ورا الواحد كيف كيف. كيكو داير لهم مصطفى باشا. هذه مدروسة هذه. لهنا ويحو يستناو ولا يعاودوا يبداو. الحمد لله الولد اللي تنقاس ما به والو، بوك من الخلعة اللي عاود طاح. من هذا المنبر هذا نقول باللي لازم الانسان يكون واعي لاقصى حد، ما امور كيما هادو ما لازمش يتهور. شفت الطوموبيل جاية بعد ما تريحش واقف. زيدوا سباق. عاودوا بداو، وهنا دخل الجابر محرش من الاخر. صح جابر. الفا موتورز تاني دخل بقوة، ربي يبارك ما شاء الله. ولهنا دخلت نيسان Z 350. زيد على الجولة الثالثة تاع بطولة الجزائر العاصمة تاع drift، كاين meeting مصغر وين حضروا السيارات الرياضية، ربي يبارك ما شاء الله، كيما هاد الميغان RS Trophy اللي فيها صوت هبال. فين بخشية وفي بشكتاش. الله يبارك. صورني، شد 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 فيديو، شد اطلع افتح فيديو. ما ماكش BMW M5 E16 تاع خونا نور الدين، ربي يبارك ما شاء الله. هاي الكامارو الله يبارك. والكامارو تاع خونا عليلو منصور، يا ربي يبارك ما شاء الله. الله يبارك. toujours مع خونا ريان. كامارو الله يبارك. هذا هدية الكامارو، انا كي نتلقى كامارو نصورها على جال بنادم واحد برك. عرفتوا شكون؟ موح كارسودي زاد هاي. هو دار الكامارو. الله يبارك. اسمع هذه quatre cylindres راح يمشي بيوي. يا quatre cylindres هادي، يا quatre cylindres. quatre cylindres يا. الله يبارك. كامارو yes quatre cylindres. شوف لي صورتي تفهم. الله يبارك. هاي الاخرى اللي عرفتها. واسمو هذاك individuel 39. الله يبارك. عليلو ياه عليلو. وش راك خويا؟ ça va حبيبي، لاباس؟ ça va صح لاباس. لاباس. عمي رشيد انت ليك بالكامارو، وقاري هكذا قدام. انت ليك بالكامارو عليك. الله يبارك. او عمي رشيد الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. الله يبارك. اسمح لي. الله يبارك. اسمع هذه على base وشنو؟ Aucune idée. الله يبارك يا هذه ماشي AM. ماشي AM. هذه بالك 500. لا لا، cylindres 5 cylindres 335 i 535 i اروح. 535 i. الله يبارك. الله يبارك في هذا l'âge ومازالوا passionnés. الله يبارك. تاع شنو حبه ما شاء الله يا تاع مش تاع وليدو. تا واه. الله يبارك. زيد زيد زيد. الله يبارك ما شاء الله. Ignition راك تخص. ما شاء الله خالد. كاين تاني مجموعة تاع سيارات BMW واعرين بزاف، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. على كل انا fan تاع مرسيدس ماشي تاع BM، بصح الواحد يهدر كما نقولوا حبات مقيين كدا. الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ولا غالب شوف مرسيدس ننسى كلش ما شاء الله. معليش معليش، صار شوفيتية صار بيبان. السلام عليكم. بسم الله ما شاء الله. كانوا كاينين أربعة les Mégane RS، هادو هما الزوج Mégane 2، Mégane 3 و Mégane 4. الله يبارك. Polo R Performance، بسم الله ما شاء الله. La jante لي فيها اللي يقول لي واش من طوموبيل مونطاوها قبل هادية استعرض، قولوا لنا في les commentaires. 206 GT 180، الله يبارك. Les E36، بسم الله ما شاء الله. E36 هادي l'adresse ما شاء الله، الله يبارك، حبة واعرة الله يبارك. E36 واحدة أخرى، 328 i، E46 ما شاء الله. لهنا حكمتو بوزة واعرة. وكانت كاينة مجموعة تاع موطوات الله يبارك، les VMS، BM، الياماها، الهوندا ما شاء الله. لهنا لحقت سوا سوا Nissan Z 350 و 360، ربي يبارك ما شاء الله. وفي الاخير نقول لكم شكون طلع للبوديوم. المركز الاول كان للمتسابق. جابر اوزناجي، ربي يبارك. المركز الثاني كان المتسابق رضوان اللي عنده E36 الزرقاء. والمفاجأة، المركز الثالث كانت المتسابق الهاشمي، ربي يبارك ما شاء الله. والمتسابق هشام وال E36 الكحلة كمل في المركز الرابع بفارق نقطة واحدة على الهاشمي. هكذا كانت الجولة الثالثة والأخيرة تاع بطولة الجزائر العاصمة تاع ال drift. نتمنى تكونوا استمتعتوا واستفدتوا معنا. ما تنسوش الإعجاب والمشاركة مع أصحابكم، وقولوا لنا رأيكم في التعليقات. كان معكم صاري محفوظ من قناة V6، نتلاقاو في الموعد الجاي إن شاء الله. السلام.